السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من البارطاج ولي لايك والتعاليق زوينه بحالكم. هنايا جبت لكم واحد الوصفه اللي كتقضي نهائيا، اقسم بالله العلي العظيم. انا ما تنبغيش نحلف، ولكن هذه غادي نحلف عليها. الا كتقضي نهائيا على الكحه، على هاد الفيروس اللي جا صعيب صعيب هاد الايام. كنتمنى من الله ينجينا ونجيكم منه. ما نطولش عليكم، غادي ندوزو ديريكتومون لهاد الانتيبيوتيك كنسميه انا. هنايا درت واحد البصيله وشويه زيت البلديه والثومه. حبذا الا كان عندكم البصله حمراء ديروها، انا كانت متوفره عندي غير هاد البيضه، ولكن انا بغيت نشارك معكم غير الطريقه والمكونات. ولكن كنطلب منكم جربوه، اللي عنده شي واحد مريض وكيكحب جربي ليه هاد الوصفه وتفكرين. غير شي دعيوه زوينه ولا شي كومونتير محفز. وما تنساونيش من لي لايك الاخوات، اللي تفرج يدير لايك وبارطاجي الوصفه، راه تستحق التجربه. صافي هنايا درت واحد المعالقه ديال دقيق الذره، اختياريه، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. وهنايا درت واحد لتر ديال الحليب. الكميه كتبقى على حسب عدد الافراد اللي غادي يتناولوا هاد الحساء او شوربه او المهم. راه كتقضي نهائيا على هاد الفيروس. هنا عندي واحد المعلقه مع مراج ديال الكركم، وغادي ندير واحد المعلقه ديال راس الحانوت، معلقه صغيره. اولا هنا عندي المعلقه كبيره، درت غير النص. ولكن واحد النصيحه اللي عندها طونسيون، اللي عنده شي حد كي عنده الطونسيون ما يشربش هاد الوصفه. هنا عندي واحد المعلقه كبيره ديال حب الرشاد. حب الرشاد راه ما كيدير حتى شي مضاعفات خايبه ولا شي حاجه، راه غزال في هذا البرد، غير تناولوه. ولكن كيف قلت لكم، اللي عندها الطنسيون ولا اللي عنده شي فرد من الافراد عنده الطنسيون ما يشربش هاد الوصفه، لان فيها المساخن راس الحانوت، وراس الحانوت كتطلع الطنسيون بواحد الطريقه خطيره. لهذا اجتنبوه، ما تشربوش. والوليدات اللي كانوا صغار ما تعطيوهمش هاد الوصفه، كنعطيوها للوليدات ابتداء من 5 سنوات 6 سنوات وما فوق. وكيف ذكرت اللي عنده الطونسيون ما يشربش هاد الوصفه اللي درت. راه خياليه خطيره، كتقضي نهائيا على الكحه وعلى هاد الفيروس بصفه نهائيه. جربوها وردوا عليا. هنا درت 4 ديال البيضات صافي، وكنحرك حتى نشوف البيض راه طاب. راه كتوجد ميم با 5 مينوت 4 مينوت كتوجد. ولكن كيفاش كنستعملوها؟ حتى كيبغي الشخص يمشي للفراش ديالو كيشرب هذيك الزليفه سخونه صافي وكينعس. الصباح كيصبح وكأن شيئا لا كحبه لا حتى حاجه بقات فيه. صافي هنايا راه طابت. كان كبيتها في الزليفه، حيت كانوا وليداتي كلهم مرض، الله ينجينا ونجيكم كاملين. عطيتها ليهم، رافقتها بتميرات ودرت لها شويه ديال المساخن او راس الحانوت. راه كيعطي واحد النسمه واحد البنه. هاد الوصفه راه كنعطيوها للنساء اللي كيكونوا يلاه ولدوا، راه تبارك الله راه كلشي عارف هاد الوصفه. ولكن زدنا عليها تحسينات بحال البصله وداك الشيء ما كانوش كيديروا. ولكن حب الرشاد كانوا كيعطيوه للمراه اللي كتكون يلاه ولدات، تبارك الله كت... كتكون عيانه وكتصح وكتولي اون فورم. المهم هاد الوصفه عطيوها لوليداتكم الا كانوا كيكحبوا. ساهله ما فيهاش شي تعقيدات، ولا راه كتوجد دغيا حتى كيبغي ينعس الانسان عادي يوجدها، حيت كتشرب ساخنه ومفيده وكتقضي كيف ذكرت. راه لا كان شي وليد ولا شي بنت ما كيخليكش تنعسي بالكحه، عطيها ليه والله ما غادي يكحب وغادي ينعس مرتاح، وتنعسي حتى انت مرتاحه.
وصافي. وكيكون هذا هو الفيديو ديالنا ديال نهار اليوم، وهذه هي الوصفة ديالنا، اسهل منها ما كان. وحبذا الى نرجعوا للوصفات القديمة ديال والدينا، وهذا الشيء اللي كاين. وانتظروني في فيديو اخر.